بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم. وأولئك هم المفلحون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم
شيخ عيدي ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. صوتك وجمالك يا شيخ. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. الله الله الله. هدى ورحمة للمحسنين. الله الله. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله ما شاء الله. نعرة تكبير. عظمة قرآن. قارئ قرآن. قارئ عيدي شعبان. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. أولئك على هدى من ربهم الله الله. ما شاء الله. وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله ما شاء الله. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها ما شاء الله ما شاء الله. الله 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 الله. أولئك لهم عذاب مهين. أولئك لهم عذاب مهين. الله أحسنت أحسنت. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. فبشره بعذاب أليم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن. قرية عيدي شعبان زندباد. ما شاء الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله. الله الله الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها خالدين فيها وعد الله حقا. ما شاء الله. وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. زوج كريم هذا خلق الله هذا خلق بل الظالمون في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. بسم الله الرحمن الرحيم
وخلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. ما شاء الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر. عظمت قرآن. قاری قرآن. قاری عید شعبان. ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله يا شيخ صاحب زي पाकिस्तान से. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. أحسن. اللهم بارك في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل. وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى
تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر. عظمت قرآن، قاری قرآن، صوت القرآن، قاری عیدی شعبان. ما شاء الله ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى الله الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله